ولازم يبقى الشعب في حراك مستمر باش استطيع معه تفكيك نظام العصابة، واستطيع معه تفكيك منظومة الفساد، وليس فقط رجالات الفساد، لأن الفساد منظومة أصبحت قائمة أسس لها خلال 20 سنة، وهي أقوى حتى من الدولة ومن مؤسساتها، ولا يستطيع الرئيس تفكيك هذه المنظومة الخاصة بالفساد إلا بالتحام كل الشعب الجزائري مع الرئيس المنتخب. هذا اليوم هو يوم ليختار فيه الشعب الجزائري رئيسه بكل حرية وديمقراطية ونزاهة. هذا اليوم ليس فقط لانتخاب رئيس للجمهورية، ولكنه يوم لتمتين ركائز الجمهورية. أتمنى أن يكون الجزائريون بالملايين، لأن هذا اليوم هو اليوم الذي يحققون فيه سلطتهم الحقيقية. في هذه الصبيحة قمت الواجب تاعي الانتخابي. نتمنى أن 12 ديسمبر هذه انطلاقة جديدة بالنسبة للشعب الجزائري، المستقبل تاعو. التزمنا بالصمت الانتخابي والتزمنا بكل القوانين تاع الجمهورية، ونتمنى أن تنتهي هذه الانتخابات في جو اللي يخلي الجزائريين حقا ينطلقوا انطلاقة جديدة ونسترجعوا الأمل لشعبنا. ما ليست في حدود، الحدود عند الشعب، الشعب هو اللي يعرف من له الحظ ومن ليس له الحظ. احنا قمنا بالواجب نتاعنا، وعارف باللي كل الجزائريات والجزائريين واقفين. راه تجينا اصداء من اقصى الجنوب الى اقصى الشرق الى اقصى الغرب، كلهم مجندون لافشال المؤامره وادخال الجزائر الحبيبه في الجمهوريه الجديده.